دونك يعتبر المحلل التجاري محلولا مائيا يحمل الايثانويك CH3COH ويتميز بدرجة حمضية اللي هي X درجة التي تمثل الكتلة X بالجرام لحمض الايثانويك الموجودة في 100 جرام من الخل. ياك؟ تمت جميع الدراسات عند 25 درجة. الكتلة الحجمية للخل غو إيكال 1 جرام بار مليلتر. غو إيكال 1 جرام بار مليلتر اللي هي الكتلة الحجمية ديال اش؟ ديال الخل. الكتلة المولية لحمض الايثانويك هي M إيكال 60 جرام مول موازا. الموصلية المولية الإيونية لاش الإيونات H3+ و CH3CO- دونك لوندا H3+ إيكال 3.49 fois 10 puissance moins 2 Siemens mol moins 1 mètre carré ou lambda CH3 CO- هي 4.50 sur fois 10 puissance moins 3 mol moins 1 Siemens mètre carré. Donc نتوفر على المحلولين المائيين SA و S2 لحمض الايثانويك. المحلول SA تركيزه المولي CA إيكال 5 fois 10 puissance moins 2 مول لتر moins 1 وموصليته سيغما 1 3.5 10 puissance moins 2. إذا عندي CA التركيز ديال المحلول الأول SA عنده CA عنده سيغما 1. شنو هي CA؟ هي 5 fois 10 puissance moins 2 مول بار لتر والثانية هي 5 fois 10 puissance moins 3 مول بار لتر. عندي بلوس هادي سيغما. شحال عندنا سيغما؟ 3.5 fois 10 puissance moins 2 سيمنز متر moins 1. بالنسبة للمحلول الثاني S2 عنده C2 سيغما 2 S2 أو C2 إيكال 5 fois 10 puissance moins 3 مول بار لتر والثاني هي 1.1 fois 10 puissance moins 2 سيمنز متر moins 1. إذا لاحظتوا مزيان بأن هما نفس المحلول الايثانويك هو نفسه. يعني عندي هنا 5 fois 10 puissance moins 2 والمحلول الثاني ديال نفس العنصر الكيميائي اللي هو الايثانويك عندي 5 fois 10 puissance moins 3. إذا وكأن لا شدينا C1 ولا شدينا C2 غادي يبقى هو C1 لا 10 هي اش؟ هي 5 fois 10 puissance moins 2 divisé par 10 غتعطينا هي 5 fois 10 puissance moins 3. دونك كأننا شدينا الأول قسمنا على شحال؟ على 10. يعني درنا تخفيف 10 مرات. صافي درنا تخفيف 10 مرات. يلا دونك اولا اكتب معادله تفاعل حمض الايثانويك مع الماء. حمض الايثانويك هذه لاحظتوا مزيان هي لا باز ديال حمض الايثانويك. هذه CH3CO-. اذا الحمض ديالها اش غادي يكون؟ CH3COH. اذا عندي الجواب الاول للسؤال هو اكتب معادله تفاعل حمض الايثانويك مع الماء. اذا عندي CH3COH هذه المزدوجه الاولى والقاعده ديالها هي CH3CO. اذا غندير نفس المعادله الاول ديال هذا هو اش؟ هي CH3COH اكو كيعطينا اش؟ كيعطينا القاعده اللي هي CH3CO اكو بلس اش؟ CH3H+. علاش؟ لانه الحمض شنو هو الحمض؟ هو كل نوع كيميائي قادر على فقدان H+. اذا كيعطينا واحد لاباز اللي هي CH3CO- بلس H+. بالنسبه للمزدان كذا صحيح. هذا ماشي مع الماء، هذا بوحدو. صافي عرفتي نفس المعادله.
عندنا سي اش 3 سي او اش عطاتنا سي اش 3 سي او موان بلس اش بلس اذا كان اش 3 بلس اذا كان عندي التفاعل ديال هذا مع هذا باش نستنتجوا المعادله النهائيه. بالنسبه للمزدوجه الثانيه غادي نستعمل شنو هي؟ الماء. لاحظتوا مزيان بان الماء تيكون جوج ديال المزدوجات. كاين في المزدوجه الاولى اللي هي اش اللي هي سي اش 3 انا غادي نكتبهم هنا. كاين جوج ديال المزدوجات كاين سي اش 3 بلس اش 2 هاد الحاله كيلعب دور قاعده. يعني اذا كان عندي بغيت نتفاعل بواحد لاباز كندير اش 2 كا، اولا بغيت نتفاعل بليطو بواحد الحمض كندير اش 2 كا باز، ولا بغيت نتفاعل بواحد القاعده كندير المزدوجه اللي كتفاعل مع الحمض اش او. اذا الا بغيت نتفاعل بحمض خاصني الماء يكون باز، ولا بغيت نتفاعل بقاعده خاص الماء يكون حمض او خصو يكون كذلك اسيد. دونك عندنا الماء كيلعب جوج ديال الادوار وبالتالي كنسميه امبوليت. صافي. دونك هنا اشنو اللي بغيتي تفعل؟ بغيتي تفعل حمض الايثانول. اذا شنو مزدوجه غادي نختار؟ واش تيكون الماء قاعده. اذا غادي نمشي اش 3 بلس اش 2. يلا غندير المزدوجه مناش غنطلق من لاباز لان انا طلقت من لاسيم. دونك غتكون عندي اش 2 القاعده هي كلنا كنعتمد على الاكتساب كتكتسب اش بلس والماء ليكيد هاكو كيعطينا ماذا؟ اش 3 بلس. فوالا غندير المعادله حصيله ماشي ضروري ولكن ممكن دير ديريكتو غير باش ما تغلطش. دونك عندي سي اش 3 سي او اش بلس اش 2 ليكيد كيعطينا تفاعل غير كلي. راه ذكرها في التمرين قال لك نعتبر او نفترض ان التفاعل غير كلي. متفقين؟ يعني محدود. اذا كان محدود خصنا نرمز ليه بجوج ديال الاسهم. اذا درنا سي اش 3 سي او اش بلس اش 2 هاد اش بلس كاينه هنا وكاينه كذلك هنا، وبالتالي شنو غيبقى ليها؟ غتختزل من هنا ومن هنا. اش غادي يبقى ليا؟ سي اش 3 سي او اش بلس اش 2 كيعطينا ماذا؟ سي اش 3 سي او 1 بلس اش 3 بلس. بالتالي هذه هي المعادله ديال التفاعل ديال الحمض مع الماء. هذه على 0.75. ماشي. زيد. السؤال الثاني اوجد تعبير تركيز المولي الفعلي H3 بلس اكيليبر لايونات الاوكسونيوم عند التوازن. اول حاجه خصنا نعرف العلاقه بين سيغما وما بين التراكيز. اذا سيغما عندها علاقه بالايونات واش شريفه سيغما عندها علاقه بالايونات. شنو هي سيغما؟ هي لا كونسونطراسيون هي لي لوندا ديال الايونات ديال الايون في التركيز. هي لا سوم ديال لي لوندا فوا لي كونسونطراسيون. اذا عطاتنا هي سيغما او لوندا ديال اش 3 بلس هو التركيز ديال اش 3 بلس تقييم بلس لوندا ديال اش 3 سي او موان la concentration de CH3 sur moins. Donc il y a lambda de H3 plus pour la concentration de H3 plus lambda de CH3 sur moins pour la concentration de CH3 sur moins. ثاني حاجة شنو هي؟ نمشي نقلب على لي كونسونطراسيون ديال H3 plus و CH3 sur moins. مسحنا؟ لا المعطيات. لا كونسونطراسيون ديال H3 بلس لا كونسونطراسيون ديال CH3 سي او موان خصني نعرف بعدا العلاقه بيناتهم بجوج. باش نلقاش خصني ندير اول حاجه خصني ندير طابلو دافونسمون واخا ما مطلوبش مني، يعني خصني نديرو ضروري. دونك عندي هنا CH3 سي او اش هاكو نديرو فوق التحليل ماشي مشكل. اش 2 ليكيد كيعطينا اش CH3 sur moins à que plus H 3 plus. Donc là, à l'instant T
إيكال زيرو سا فو دير قبل بداية التفاعل في ليطا إنيسيال. عند التفاعل تي عند لحظة التوازن تي إكيليبر. هنا تي إيكال زيرو إكس كيساوي شحال؟ زيرو في تي إكس وفي تي إكيليبر إكس إيكال إكس إكيليبر. يعني هنا إكس تساوي زيرو. هنا عند التفاعل عندي المقدار هو إكس وإكس هي إكس إكيليبر في حالة التوازن. إذا هنا اش غادي يكون عندي؟ كمية المادة البدئية. كيفاش تتحسب؟ لا كونسونطراسيون فوا فوليوم. إذا سي فوا في. بالنسبة للتفاعل الأول غتكون سي 1 فوا في 1. بالنسبة للتفاعل الثاني غتكون سي 2 فوا في 2. هنا سي 1 فوا في 1 ناقص عدد على حسب الكوفيسيون عندي هنا اكس. وهنا سي في ناقص اكس إكيليبر. غنبقى كنقص على حسب الكوفيسيون عندي هنا. هنا عندي اكس كنقص اكس وهنا غادي نقص اكس إكيليبر. وبالتالي هنا غادي يكون اون اكسي وفير. صافي. هنا زيرو اكس اكس إكيليبر اكس إكيليبر. صافي. من خلال هذا الشيء غيبان ليا شنو غادي نلقى في سيغما. رد البال. دونك من خلال الجدول نبقي لو طابلو. شنو عندي من خلال الجدول؟ شنو عندي من خلال الجدول؟ كمية المادة عند التوازن ديال اش؟ ديال اش 3 بلس تساوي كمية المادة عند التوازن ديال سي اش 3 سي او موان كتساوي اكس إكيليبر. من خلال الجدول عندي متساويين. شفتهم؟ سي اش 3 سي او موان عنده اكس إكيليبر، اش 3 بلس كذلك عنده اكس إكيليبر. يعني عندهم نفس كمية المادة. غادي نجي لهنا غادي ندوز للتركيز مباشرة. إذا التركيز ديال اش 3 بلس إيكال التركيز ديال سي اش 3 سي او موان. إذا بما أن كمية المادة متساوية إلا قسمتهم بجوج على الحجم غادي يعطيني التركيز. إذا التركيز ديال هذا يساوي التركيز ديال هذا يساوي إكس إكيليبر سور فوليوم في. إذا كمية المادة على الحجم غتعطينا التركيز. إذا التركيز ديال 3 بلس إيكال التركيز ديال سي اش 3 سي او موان إيكال كمية المادة اللي هي إكس إكيليبر مقسوم على في. دونك عندهم نفس التركيز. إذا بما أن عندهم نفس التركيز ممكن نمشي لسيغما ونهمل باش اش 3 بلس لأنهم متساويين. اش غادي يولي عندي؟ غتولي عندي اش 3 بلس اون فاكتور دو لامدا اش 3 بلس بلس لامدا سي اش 3 سي او. صافي. فوالا. دونك اشنو هي اش 3 بلس؟ هي سيغما divisé par lambda H3 plus lambda CH3 C au moins. لاحظتوا مزيان شنو هي الوحده ديال هذه؟ هذا هو الخطا اللي كيطيحوا فيه اغلب الدراري. هو الماس الوحده. هذا سيمنس متر موازان وهذا سيمنس متر كاري مول موازان. اذا لاحظتوا بان ما كاينش حاجه سميتها الليتر. وبالتالي هذا ما كيخرج لي بالمول باغ لتر. إلا مشات السيماس مع السيماس متر موان زان غتنزل تحت تولي متر على بويسونس 3 والمول موان زان غتطلع لفوق غتولي مول. يعني غتولي الوحده اللي غتخرج بها اش 3 بلس هي المول باغ متر كوب. هذه هي الوحده اللي كتخرج ليها اش 3 بلس من سيغما. إذا اش خصني ندير انا؟ خصني نحول من المول باغ متر كوب للمول باغ لتر. تحويل من المول باغ متر كوب للمول باغ لتر 10 ناقص 3. نضرب في 10 بويسونس موان 3. إذا لاحظتوا بأن راه عندي واحد مول باغ متر كوب مزيان كتساوي 10 بويسونس موان 3 مول باغ لتر. صافي. دونك إلا بغيت نحول هذا العدد غنضربو في شحال؟ فوا 10 بويسونس موان 3 غادي يخرج ليا باش من مول باغ لتر. يلا القاعدة دي اش 3 بلس
ايكال شحال سيغما بالنسبه للاول غنسميوه اش 3 بلس 1 هذه بالنسبه للمحلول الاول بالنسبه ل اس 1 شوف راه سالينا السؤال جوج بغا ندوزو السؤال ثلاثه يلا بالنسبه للمحلول اس 1 دونك اش 3 بلس هي اش هي سيغما واحد على لامدا اش 3 بلس lambda CH3 CO moins 3 10 puissance moins 3 أعيد لأن 10 puissance moins 3 الهدف منها هو تحويل H3 plus مول باغ لتر باش يخرج ليا بالمول باغ لتر يلا إيكال سيغما واحد هي 3.5 fois 10 puissance moins 2 divisé par lambda ديال 3.9 fois 10 puissance moins 2 plus 2 fois 10 puissance moins 3 fois 10 puissance moins 3. شحال 8,9 fois 10 puissance moins 4 moins صافي دونك هذا 3 بلس 1 بالنسبه للمحلول الاول بالنسبه للمحلول الثاني بالنسبه للمحلول جوج اش غادي يكون عندي نفس التعبير H3 بلس 2 ايكال سيغما 2 على لوندا H3 بلس لوندا CH3 سي او موان فوا 10 puissance moins 3 باش تخرج ليا بالمول باغ لتر بلس 2 ايكال هي 1,1 fois 10 puissance moins 2 sur 4,3,0 fois 10 puissance moins 2 plus 4,09 10 puissance moins 3 fois 10 puissance moins 3. 2,8 Oui, voilà, donc هذا الكونسنتراسيون اش 3 بلس في الحاله الثانيه او هي اش اكس اكيليبر سور اكس ماكس بالنسبه لاكس اكيليبر ما فيهاش مشكل كيفاش كتحدد ها هي عندها 3 بلس هي اش هي اكس اكيليبر على في اذا شنو هي اكس اكيليبر هي 3 بلس في فوالا ما كاينش فيها مشكل دونك عندي لدينا مما سبق لدينا مما سبق شنو عندي اكس اكيليبر سور في كان لا كونسونطراسيون ديال H3 بلس باينه ولا لا دونك H3 بلس ايكال اكس اكيليبر سور في اذا شنو هي H3 بلس شنو هي اكس اكيليبر هي في فوا H3 بلس فوالا دونك اكس اكيليبر il y a 3 plus fois باينه ولا لا دونك عندي لا كونسونطراسيون ديال 3 بلس هي اكس اكيليبر لا في اذا شنو اكس اكيليبر هي تركيز ديال 3 بلس فوا الفوليوم بالنسبه لاكس ماكس سهله الوغ نفترض نسيبوز كو لا رياكسيون اي توتال نفترض ان التفاعل قول لي وبما ان البويسكلو اون اكسي بما ان الماء وافي الوغ المتفاعل المحيط هو اش؟ المحيط هو CH3 COH إذا كان CH3 COH هو المتفاعل المحيط اش كاين هنا؟ لأن كمية المادة ديالو بحال القصوية تساوي زيرو إذا غتكون عندي هي CV موان إكس ماكس إيكال زيرو بحال القصوية القصوية مكتبانلياش هنا افتراضا صافي دابا وصلنا للحالة الماكس باش نوصل إكس ماكس غتكون سي في ناقص إكس ماكس تساوي زيرو وبالتالي إكس ماكس إيكال ماذا؟ سي فور عقلو مزيان هادي إكس ماكس هي سي فور في إذا كان الماء وافر وكنفترضو بأن التفاعل راه تقول لي on suppose que la réaction est totale et puisque l'eau est en excès alors le réactif limitant est CH3COH et par la suite CV moins X max égale 0 donc X max égale C pour V
صافي مسحنا يلا دونك عندي الا كانت اكس ماكس هي سي فور في و اكس اكيليبر هي لا كونسونطراسيون ديال اش 3 بلس في فإن هو غتكون هي اش هي لا كونسونطراسيون ديال اش 3 بلس طو غتكون هي اش قلنا طو ايكال لا كونسونطراسيون ديال اش 3 بلس فور في divisé par C fois V. Donc il y a X équilibre là, X max. X équilibre, il y a le d'H3 plus fois V. X max, il y a C fois V. C'est la concentration de H3 plus sur C. Voilà, mais on a une solution S1, une solution S2. Application numérique. Il y a une solution S1. La S2, taux 2, taux 1. يلا بالنسبه للاولى شنو هي اش 3 بلس الاولى هذه شحال 16 هذه دونك غادي تفاعل 117 1.7% بلوتو وهذا تفاعل 5.6. إذا هذا في الحالة الأولى تفاعل ب 1.7% والثاني تفاعل ب 5.6%. دونك شنو هو ليفي ديال الكونسونطراسيون انيسيال على طو؟ كلما تزاد التركيز كيوقع الطو؟ كتنقص. إذا عندي في التركيز الأول عندي شحال التركيز؟ 5 فوا 10 بيسونس موان 2 عطاتني 1.7%. وفي التركيز الثاني عطاني 5 في 10 بيسونس موان 3 عطاني 5.6%. تزاد الطو إلى نقصنا من التركيز. دونك ليفي ديالها شنو؟ ماشي التركيز. شنو الحاجه اللي هضرنا عليها قبيله؟ التخفيف. اذا شنو كيدير التخفيف؟ كيزيد من التفاعل. اذا كل ما كنزيد الماء كل ما كيتفاعل الحمض اكثر. باش نفهموا هذه العمليه، اذا كل ما كنزيد الماء كل ما كيتفاعل الحمض اكثر. علاش؟ لانه في الكونسونطراسيون الاول عندي 5 10 بيسونس موان 2 قسمناها قبيله قلنا على 10 ولات 5 10 بيسونس موان 3 في المحلول الثاني. في المحلول الاول عطاتني طو 1.7%، في المحلول الثاني ملي زدنا الحجم ديال الماء او الحجم ديال المحلول ب 10 ديال المرات عطاني 5.6%. اذا شنو كيدير التخفيف؟ كيزيد من القيمه ديال نسبه التقدم النهائي اللي هي طو. دونك ملي كنقصوا من التركيز كتزاد نسبه التقدم النهائي. اذا التخفيف يرفع من نسبه التقدم النهائي. يعني كلما كان التركيز صغير كلما كتكون طو كبيره. اذا السي كلما صغر السي اش كيوقع الطو؟ سمارش. بقى لنا سؤال واحد اللي هو اش؟ ثابتة التوازن. ك هي les produits là, la concentration des produits et la concentration des réactifs. Les produits juguants. H3 plus fois CH3 C au moins. Et là, الحمض هو CH3 H2O ما تنديروهاش لأنه سائل. ليكيد سوليد. علاش ما كنديروهمش؟ كندير فقط الأجسام المميزة. Donc on dit CH3 ou H3 plus fois CH3CO moins là CH3c'est OH. إذا شنو بغينا نديرو؟ بغينا نلقاو H3 plus en fonction de H3 plus اللي هي أو K en fonction de H3 plus اللي هي عندي معطى. غادي نمشي نحاول نقلب العلاقة بيناتهم جوج. ديجا تبنا بأنهم متساويين. ياك؟ بقى لينا هذا. دونك من خلال الجدول اشنو عندي؟ كمية المادة ديال التوازن ديال سي اش 3 سور اش ايكال ماذا؟ سي في موان ليكسيكيليبر. ماشي ليكيفالون، ليكيفالون ديال المعايرة. دونك غادي إلا مشينا لجدول التقدم في الحالة النهائية غادي نلقاو كمية المادة ديال الحمض اللي هو سي اش 3 سي او اش اللي هي سي في موان ليكسيكيليبر. أنا بغيت ندوز في الكونسونطراسيون سي اش دي اش هي سي في موان اكس ليكيليبر خصك تقسم على الفوليوم في. إذا غتبقى هي سي موان اكس ليكيليبر
sur B. Déjà تبدلنا بان H3 plus او C x équilibre sur B شنو هي؟ la concentration ديال H3 plus. déjà بيناها في اللي قبل دونك هي C moins la concentration ديال H3 plus. جو remplace في K شنو غنلقى في K؟ قلنا ديجا هادو متساويين اش غتولي؟ H3 plus أس 2 divisé par C هذا شنو لقيناه هو H هو C moins تركيز ديال يلا بالنسبة ل S1 بالنسبة ل S2 بالنسبة ل S1 شحال التركيز ديال H3 بلس هو 8.2 10 puissance moins 4 إذا غتكون في الأولى هي K واحد إيكال 8.9 fois 10 puissance moins 4 لكل أس 2 على C اللي هي 5 fois 10 puissance moins 2 moins 8.9 fois 10 puissance moins 4 والثانية غتكون هي اش كا 2 غتكون هي 2.8 fois 10 puissance moins 4 كل أس 2 على 5 fois 10 puissance moins 3 ناقص 2.8 fois 10 puissance moins 4 يلا كا 1 كا 2 كا 1 غتعطينا هي شحال؟ الأولى شحال؟ فاصلة 61 fois 10 puissance moins 9 moins 9 قداش وقيلا انت الأقواس في المقام؟ moins 5 ما قداش الأقواس في المقام؟ ما عندكش انت اللي كيبان كسر moins 5 زيد 4 واحد فاصلة جا السؤال الاخر قال لك ماذا تستنتج؟ شنو نستنتجو؟ شنو نستنتجو؟ أن تقريبا كأن تساوي ثابتة التوازن ما كتعلقش بالحالات باش كتعلق هي لا تمبيراتور إذا كا 2 كا لا تتعلق بتراكيز بلكية كتعلق باش